اليوم مع بني دارك غادي نتعرفوا على اهم الاكسسوارات اللي غادي تخلي الباب ديال دارك يبان انيق ومميز. اول عنصر الميزاكرات اللي متوفرين عندنا في ال chromé والذهبي وال noir. القفل المدفون وال canon اللي كيجي بسوارت متعددة، وال poignée بالير اكسسوار ديال التقان، الشوافه باش نشوفوا شكون مورا الباب، الارقام اللي كيضيفوا لمسه زوينة للباب، la gâche électrique باش نقدروا نفتحوا الباب غير من l'interphone، وال ressort ديال الباب كيرجعوا بشوية حتى كيتسد، boutoir في عيار كيشد الباب هو العكس ديال ال ressort، ساقطه بالسلسلة، جلده ديال الباب اللي كتمنع دخول الحشرات الغبرة والماء كذلك، بالاضافة لهاد الجلدة اللي كدار تحت الباب، وكاين اللي كيفضل هاد الجلدة كذلك كدار تحت الباب. الجودة العالية والثمن المناسب، ومرحبا بكم عند بني دارك.